مرحبا بكم. اليوم ال rythme il est vraiment accéléré ونحبوا مع كل entrepreneur نزيدوا نقدموا خطوه. مانيش نقعد بكم برشا، باش نقعدوا في قابس. Un produit 100% تونسي قابسي، de l'entrepreneur le produit اللي اليوم موجود sur le marché et qui a une notoriété كبيرة importante، ومع بعضنا نحبوا on le booste باش يوصل لل marché cible، ال communauté cible نتاعو. Un petit clin d'œil لهاشم صديقي، notre actionnaire et notre associé de CMBiz، اللي مع بعضنا بدينا الرحلة وبديناها من ESAT قابس. Elle était avec nous، واحدة من اللي حضروا في l'ESAT، بدات تعرف شوية على CMBiz، mais من بعد مشات للي به الفايده، مشات لل projet entrepreneurial نتاعها. في العامين اللي احنا عملنا فيهم ال tournée قدمت برشا في ال projet نتاعها. Elle a été élue en 2025 femme entrepreneur de l'année في تونس. فرحان برشا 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 مع ملاك بوكثير اللي مانيش انا باش نعرف بيك، يعرفوك peut-être اكثر مني واكثر من CMBiz، mais je te laisse la parole. مرحبا بك. Merci beaucoup عايشك على الاستضافة و merci beaucoup على l'introduction. Donc نعاود نعرف بروحي للناس اللي ما تعرفنيش. Donc ملاك بوكثير، انا بعثت مشروع اسمه ايكوفيت في قابس، وانا سيدة اعمال تونس الاولى في 2025 في deux catégories، في catégorie ESS، économie sociale et solidaire، و femme entrepreneur de l'année على toutes les catégories في تونس. Donc ايكوفيد هو مشروع رائد من نوعه، يخدم على كل ما هو اعلاف مستدامه. نحاولوا ان احنا نثمنوا المواد المحلية ونقصوا من استيراد المواد اللي هي ما نجموش نزرعوها في تونس، وكيف ما زاد تكون فيها برشا اللي يكون مضر بال biodiversité. Donc نخدموا خاصة على كل ما هو produit de territoire، كيف ما الفصة القابسية، كيف ما les sous-produits نتاع الواحة، كيف ما les sous-produits نتاع déchets الطماطم، كيف ما déchets نتاع ال crabe. Donc نخدموا على beaucoup de sous-produits اللي احنا ندخلوهم بطريقة علمية في وسط المنتجات نتاعنا، اللي تخلينا اليوم parmi les leaders في تونس وحتى في العالم. يعني اشعاع ايكوفيت تويكا واصل للعالم، خاطر احنا نخرجوا في des produits يهدفوا انهم هم يحافظوا على السيادة الغذائية وامننا الغذائي في تونس وفي كافة المنطقه، يعني شمال افريقيا والشرق الاوسط. Donc احنا نخدموا على كل ما هو اعلاف حيوانية بطريقة علميه، نعطوا لكل حيوان ما يستحقه من besoins nutritifs، المستحقات نتاعه، باش الفلاح يعطي الكمية المناسبة للحيوانات نتاعه ويدخل ازيد فلوس باقل الاثمان. Donc احنا خدمتنا ديما على ال rapport qualité prix. احنا نخدموا في des produits طيارة على الاخر في ال marché التونسي، واليوم يوم بعد يوم قاعدين نشوفوا في des résultats كبيرة برشا عند الفلاحة وفلاحتنا déjà، و les clients تاعنا ينجموا هم ياكدوا الشيء هذا. Bravo، le forum de l'économie sociale et solidaire ينجم يكون فخور انه parmi les produits et les purs produits du programme jeunesse فما le projet de Ecofit. هذه الحاجة الاولانيه. اما الحاجة الثانيه، félicitations، straight to the point، direct، مهندسه خذت الكلمه، عرفت بروحها في 2 ثواني وخذت دقيقة ونص وهي تحكي على ال produit نتاعها. Effectivement، c'est ce qui intéresse le marché، c'est ce qui intéresse les clients نتاعك، وهذا l'objectif نتاع le format spécial نتاع بيكاست. احنا البودكاست نتاعنا il a réuni sa communauté وقت اللي احنا on se déplace في ال voiture électrique نتاع بي نتاع باكو موتورز، واحنا on fait la tournée des gouvernorats et des délégations باش نعرفوا بالتمويل التشاركي. Mais à chaque fois وفما événement كيف ما كان نعملوا un format spécial اللي نستدعوا فيه زاد des invités spéciaux، et حابك تعرف اللي انت بالحق invitée spéciale. انا الحقيقة ما كنتش نعرفك برشا قبل ما نبداو البودكاست هذايا. Je découvre كيف ما برشا ناس قاعدين يتبعوا فينا تويكا، mais félicitations déjà pour la clarté des idées اللي انت كنت تحكي عليها. الناس اللي قاعدين يتبعوا فيك يحبوا يعرفوا ثلاثة حاجات: شنو هما les produits نتاعك، وين يلقاوهم، وبقداش؟ باهي، احنا نخرجوا كل ما هو منتجات للحيوانات، من كل ما هو غنم وكل ما هو بقر، عجول، جمل وحصان. كيف ما زاد عندنا بعض المكملات الغذائية اللي قائمة على ال farine de crabe، اللي هما adressés لكل ما هو علفة حوت وإلا علفة كلاب وقطاط. Donc نخدموا على gamme كبيرة نتاع حيوانات. وعندنا منتجات اكثر من رائعة في كل gamme. donc تلقى حسب العمر نتاع الحيوان فما منتج spécifique. واكثر من هذا، احنا نمشوا للمتابعة مع الفلاح، يعني انت تشري من عندنا ال produit. y a un soutien، un accompagnement معناها من بعد. يلقى ياخذ من عندنا اكثر من produit، خاطر احنا عندنا دليل التربية اللي نعطوه للفلاحه نتاعنا، نعطوك الكميات بالضبط، قداش يلزمك تعلف، الطريقة نتاع التنظيف، شنو هي الامراض اللي تنجم تلقاها، كيفية الوقاية من هذه. تلقى كل détail اللي تنجم تهم الفلاح باش تخليه هو يعمل élevage بطريقة صحيحه 100%، طريقه علمية ومبسطه، واللي به الفايدة انه هو يربح بزيد فلوس، على خاطر ال but ساعات تفرق العمليه. ساعات تبدا توكل نفس ال produit انت في ال ferme نتاعك وهذاك في ال ferme نتاع جارك لاصقك، وتبدا ما عندكمش نفس les conditions، ما تلقوش نفس النتائج. Ecofeed تضع على ذمتهم déjà فريق تقني اللي يمشي déjà ويبسط المعلومة العلمية ونعاون الفلاح باش هو يرفع من الدخل نتاعه، على خاطر احنا في صف الفلاح، نشروا من عند فلاحة déjà في منتجاتنا كيف ما الفصه. donc احنا نشروا برشا في الفصه القبسيه، وبرشا يعرفوا الفصه القبسيه اللي هي نخرجوا فيها بكميات، يعني نسبه محترمه جدا من البروتين. احنا نوصلوا نخرجوا ال bouchon ات نتاع الفصه نتاعنا entre 18 و 19%، اللي هي صعيب برشا تلقاها في تونس الكل، لانه منتوج spécifique يعني. وخاصة انه احنا نعملوا العملية نتاع التجفيف، نعملوا فيها بطريقة علمية وصناعيه في درجه حرارة منخفضه، فنحافظوا على الفيتامينات في وسط المنتوج نتاعنا ونثمنوه بطريقة علمية وصحيحه. نزيد نبسط، خاطر حاجات يحبوا العباد يفهموهم، هما قاعدين يشوفوا في les produits نتاعك تويكا في ال podcast en live. هو هذوما ce sont des échantillons. des échantillons. احنا نبيعوا في des formats من 25 50 كيلو ل 500 كيلو والا en vrac للفلاحه الكبار. donc نبيعوا ونوصلوا déjà، نخدموا على ال région du sud. احنا موجودين في قابس، في طريق كتان، طريق على الجبيان déjà، على الكياس الكبير. donc Ecofeed موجودة قريبه من العباد. ينجموا يلقوا les produits نتاعنا على ال site نتاعنا ecofeedtn.com. ينجموا زاد يتصلوا بنا عن طريق وسائل الاتصال الاجتماعي ايا كانت، فيسبوك، انستغرام، لينكدين، تيك توك، ولا عن طريق ال site web. كيف ما زاد ينجموا يكلمونا directement، واحنا عندنا فريقنا اللي يتصل بهم ويتابع معاهم ويعطيهم الاحاطة اللازمه، وخاصة انه يمشي معك ابعد حتى يشوفك انت شنو متعود توكل، ويحاول ينقص معاك الكميات وينقص معاك، يدرس معاك الظروف نتاعك كفلاح. donc احنا موجودين لهنا باش ندعموا الفلاح، باش نعاونوه من اجل انه احنا في الاخر ماناش فقط ننتجوا في منتج لهدف اقتصادي ربحي 100%، لانه احنا قبل كل شيء احنا شركة اقتصاد اجتماعي وتضامني. voilà، mais الهدف الاقتصادي والربحي لازم يكون موجود باش projet كيما هكايا يدوم. اكيد، très important. هذاك مما لا شك فيه، هذاك مما لا شك فيه، لكن احنا نخدموا اكثر على تقوية ال communauté، نخدموا اكثر على انه نعلوا في الدخل نتاع، خاطر الفلاح التونسي تهضم حقه لسنوات، لعقود وعقود من الزمن. يعني صارت مظالم كبيرة للفلاح، surtout فلاحة البقر، يعني ظلموا في تونس، ظلموا بال fixation تاع سوم الحليب، برشا حاجات، ظلموا بال importation تاع ال matière، خاطر دينارنا فما fluctuation في الدينار par rapport ال matière اللي احنا نستوردوا فيها، خاطر احنا نستوردوا بالعملة الصعبه، alors que دينارنا كل يوم قاعد تنقص القيمة نتاعها. هذاك علاش كل يوم قاعدة تزيد قيمة العلفه، سعر العلفه على الفلاح، اللي يصعب العمل، اللي يصعب برشا العمليه. واحنا توا دورنا ان احنا نوقفوا لبعضنا ونستهلكوا من ارضنا وننتجوا من ارضنا، هذاك هو اللي الفايده، من اجل ان احنا نحققوا، ما نجموش نوصلوا للسياده الغذائيه، لكن نساهموا في امننا الغذائي، ومع بعضنا نجموا نعملوا شيء. خلي الحلمة كبيرة وما تحط لهاش limite، ونقولوا له احنا نجموا ان شاء الله نوصلوا لها السيادة الغذائيه. de toute manière احنا في CMB زاده قاعدين نخدموا، عندنا اكثر من عام ونص sur terrain، وقاعدين نقربوا من المشاريع نتاع الفلاحة اللي يجيوا تحت الغطاء الكبير نتاع السيادة الغذائيه، معناتها اللي يخدموا على البذور الاصليه. اللي يخدموا في قطاعات اللي هي اليوم تنجم تمثل موارد كبيرة للدولة en devises كيف ما زيت الزيتونه، ولكن ايضا زاد باش نعملوا la sensibilisation انه نكونسوميو تونسي، نكونسوميو زيت الزيتونه التونسي، خاطر ال consommateur التونسي، المستهلك التونسي، السوق التونسية عندها الحق باش تستهلك احسن ما فما واحسن القيم، القيمة معناتها قيمة غذائية تنجم تتوفر في المواد اللي هي ينتج فيهم المنتج التونسي. Donc وهنا دعوة بالحق للعباد، يلزمهم يستوعبوا الفكرة انه جرب. جرب وتلقى résultat، يعني مش بالضرورة انه انت متعود طول عمرك تستعمل بالطريقة هذيك، راه فما طرق علمية اخرى ومبتكره واثبتت جدارتها بال analyse، بالتجربه، بكل شيء. donc فقط الفلاح محتاج انه هو يجرب المرة الاولى ومتاكده منه باش يلقى résultat، على خاطر احنا المنتجات نتاعنا بالحق منتجات رائعة واكثر من رائعه، واقولها يعني على راس الملا، بالفم والملا، خاطر النتائج كلها ايجابية وايجابية جدا وال résultat مهمه. المهم انه الانسان يمن وندعموا بعضنا، نقووا اقتصادنا، خاطر اقتصادنا تعب عنده مده. donc c'est le moment باش نقووا اقتصادنا ونصدقوا les jeunes اللي قاعدين ينتجوا واللي قاعدين ينفستوا في البلاد هذوما هذيا، وعلى خاطرنا réellement احنا كيف اخترنا انه ننفستوا في تونس بمحبتنا لتونس، خاطرنا نحبوا نعطوا لبلادنا وناروا انه احنا اقتصادنا ما نجم يتقوى كان بينا احنا، وكان ما احنا من نتآزروش وما نكونوش كي على وفاق اجتماعي وندعموا بعضنا في مشاريعنا ما نجموش ننجحوا. خليني انا قبل ما نعطيك كلمة الختام نحب نقول لك اللي زاد CNBz بال les outils digitaux اللي حطتهم على ذمه اصحاب المشاريع وعلى ذمه ال communauté نتاعنا، زاد تكون فخورة برشا انه les produits نتاعك يكونوا موجودين على ال marketplace نتاعنا MNBs. ولينا الشرف انه bientôt يكون ال produits نتاعنا على MNBs. الف شكر، احنا اللي باش نتشرفوا برشا. ثاني حاجه، كل وين ما نتعرف على رواد اعمال من جابس كيف ما ناس جابس الا ويزيد فخري اني انا البلاصة هذيا انطلقنا منها ورانا راجعين لها، لانه برشا كيف يسمعوا جابس يمشي في بالهم المشاريع الوطنية تاع التلوث. انا نقول لهم احنا لا، انا في زياراتي لجابس وفي البلايص اللي انا مشيت لهم في جابس تلوث موجود، ولكن زاد ثم من اروع واحسن واجمل وانقى الاماكن، لانه الجغرافيا نتاع جابس راهي مختلفة وممتده ومتنوعة. والحاجة الثانية انه البلايص اللي فيهم تلوث مع بعضنا ان شاء الله on verra très bientôt des projets، مشاريع اللي عندها اثر بيئي ايجابي. خلينا نحولوا حياة واقع ناسنا ومالينا والتوانسه في جابس الى ما هو افضل. خلينا نخلقوا مع بعضنا. شكرا على الكلام اللي كنت تقول فيه، خاطره يمس في الصميم. خلينا نخلقوا مع بعضنا منوال تنموي اخضر، هات مع بعضنا ننفستوا في l'entrepreneuriat vert، هات مع بعضنا نبدلوا الواقع نتاع جابس بصفة اخرى، يعني نبدلوه، ننفستوا احنا في بلادنا ونحاولوا نحن نقاوموا ونحاولوا نحن نخرجوا، ننفستوا في مشاريع بافكار جديدة وافكار تساهم في انها هي تحافظ على البيئه، ونحاولوا نخرجوا منتجات تتناسب مع بلادنا، على خاطر بلادنا راهي فيها برشا خير، راهي جابس بالحق جنة الدنيا، راهي بالحق جابس سمحة يقولوا. جابس سمحة. جابس سمحة، وبالحق راهي جابس سمحة، معناها راهو عندنا جبل وعندنا الماء السخون في الحامة وعندنا البحر في الزارات، وفي يعني ريت فما بلايص بحورات في جابس ياسر جميلة، وعندنا منزل الحبيب، وعندنا برشا معتمديات جميلة ورائعة جدا وتستاهل ان هي الحق انه الواحد يزورها، على خاطر عندنا برشا حاجات à découvrir. و n'hésitez pas، n'hésitez pas. d'ailleurs لهنا فما برشا من الشركات اللي تخدم في ال tourisme كيف ما Skyways، جابس Adventures، اللي هما des jeunes يمنوا بالوجه الاخر اللي جابس، الوجه الجميل، الوجه السياحي، خاطر جابس فيها ما يتشاف، وراهي جابس ما فيهاش juste ال pollution، راهي جابس فيها برشا حاجات تنجموا تشوفوها، وراهي جابس بلاد محلاها، والجوابسيه راهم ناس عباد قلوبهم ياسر كبيرة ويستقبلوا الناس بياسر حفاوه. donc مرحبا بكم في جابس، وان شاء الله نشوفوا جابس بصفة بوضعيه اقتصادية خير برشا من وضعيتها اليوم. الف شكر. عايشك. نحب نقول لكم اللي احنا في ال tournée نتاعنا في Tunisian Crowdfunding Tour مشينا لزغوان درنا معتمدياتها الكل، مشينا لنابل ودرنا معتمدياتها الكل، مشينا للكاف ودرنا معتمدياتها الكل. ان شاء الله في جوان باش تلقاونا في المهدية وفي معتمديات المهدية زاده، وراجعين لقابس. Tunisian Crowdfunding Tour باش ترجع لقابس. Il y aura un salon de crowdfunding، معرض لريادة الاعمال البيئية وللتمويل التشاركي، وجوله في كل معتمديات قابس باش نواصلوا التعريف بالتمويل التشاركي. قابس سمحه وتونس كلها سمحه. يعطيكم الصحه، شرفت برشا ان كنت معايا منال. شكرا. و très bientôt، merci. Merci. برافو.